حنا الفاس الحبيب ديالي، ومرحبا بكم في اقدم جامعه وجامع القرويين. هذه تقريبا 12 القرن باش بناتو فاطمة الفهريه مدينة فاس. وهذه الجامعة الحبيب ديالي اللي حتى اليوم مازال كيقراو فيها الناس première année، deuxième année وحتى الاجازة. وهنا الحبيب ديالي كيقراو الطلبة ال première année، يعني السنة الاولى من بعد البكالوريا. اول جامعه في العالم اللي كتمنح الاجازة في الطب. وهنا الحبيب ديالي كيقراو الناس ديال ال deuxième année، ولهيه كيقراو الناس ديال ال troisième année. وهذه الغزال ديالي الساعة الشمسية وهي خدامه حتى لدابا، وهذه الساعة القمريه بالليل كتبان باللي راها خدامه. وهذه الحبيب ديالي هي الغريفه، هنا فين كيكون المؤذن ديال مسجد القرويين. وهاد العينة الحبيب ديالي شحال هادي كان الماء كيجي من ياسمينه، هاد الماء اللي كان كيجي والناس كانوا كيحلوا العوينات ديالهم، وسبحان الله العظيم العوينات كيرتاحوا. جامع القرويين الغزال ديالي فيها 14 الباب، ومن بين هاد البيبان باب الورد. وهاد باب الورد الحبيب ديالي تسمات لان كيقولوا في واحد الحقبة كان جا واحد السلطان لهنا للباب وخلى العود ديالو ودخل يصلي، وفاش خرج حاشاكم العود دار داكشي ديالو. جاو الناس حكموا عليه اش غنديروا، قالوا جيب اسيدي ما ورد وغسل هاد الارض بالورد. وما تنساش الحبيب ديالي باللي هاد البلاصة سبحان الله العظيم الحمام واخا كيدوز ما كيزقش هنايا. بارطاجيو الفيديو باش نوصلوا لكم. السلام عليكم.